السلام عليكم شباب، وياكم عباس. رجعت لكم في مقطع جديد. يوم حلقتنا عن سلسلة البيوت، من قلت لكم اليوم راح نبني بيت شجرة، يعني بيت شجرة حلو وشوية، يعني شجرة حلوة. المهم يا ليل المطر، ننام. ما راح انا ما من راح يجي لي هذا. اول شيء راح نجيب خشب الجنجل، مو هذا يعني محلل هذا، ونجيب من هذا الخشب الغامق شوية، ونجيب بعد ورق بس اشجار، ورق اشجار ما جنجل، لا لا لا، مثل ما هذا يم الكيكة. وبعد نحتاج سور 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 سور. راح نجي هنا، هسه هاي طبقة النوب واحد، هسه هاي مو واحد، 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يعني يصير 10 10. حياتكم شباب، ووقف برنامج التصوير. مو هسه راح نكمل هنا. راح يصير عندنا هذا الشكل، يعني 10. يعني يصير شلون؟ يلا هسه مو هاي اول شي راح نجر منه 1 2 3 4 5، والنوب هنا 5، يعني تسوون علامة الزائد هذا بالخشب نسويها هاي هيجي، والنوب نيجي منه منا نحسب بلوكة، منا بلوكة، يعني على كل الجهات. هذا الشكل يطلع لنا هيجي يا شباب. ونوب منا نغطيه، منا 2 تطلع، منا 2 تطلع، وهاي غطوها. يعني هسه شوفوا يا شباب، هسه احنا مو خلينا اول شي هنا وحدة، نوب هنا 3، والنوب هنا 3. اكملها كلها وارجع لكم. يعني يا شباب خليتكم وحدة، يعني هم تتعلموا ما دام سويت هاي. اول شي احنا مو هاي نخلين وحدة، راح تجون تخلون 3، 1 2 3، منا 1 2 3، يصير عندكم هذا الشكل يعني مطبوق. النوب هيك تسوون منا ومنا، راح يصير عندكم هذا الشكل، يعني كله مضبوط مضبوط. مو هسه راح نسوي؟ هسه مو هذا السور، هذا السور وينه؟ لا مو هذا، هذا هي هذا. أول شي راح نخلي منه هنا، النوب نخلي هنا، والنوب نخلي هنا، والنوب نخلي هنا، والنوب هنا، والنوب هنا، والنوب هنا، والنوب هنا، والنوب هنا، والنوب هنا، وهنا، والنوب هنا، وهنا، وهنا. راح يصير عندكم هذا الشكل، يعني هنا 2، وتخلون بينات منا هاي السور، خلي عليهن كلهن. ها منا يا شباب، يا شباب ملاحظة شوية، يعني هسه راح يصيرهم الفيديو يكتبون اسمائهم جوا، يعني كلهم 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 كلهم. كلهم. يعني اي واحد هذا الفيديو. يلا هسه ايش راح نسوي؟ رجعنا الفيديو الثاني، راح نسوي من هنا هيجي فوق، يعني فوق السور، فوق السور تمشي. لا مو هنا. هذا خلونا هنا. هنا راح نسوي هنا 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 يا شباب. راح نسوي هيجي هنا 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 يا شباب. وقف برنامج التصوير. راح نصعد البيت على مود ليش النوب تغطوها كلها. يا شباب رجعت لكم على ما غطيتها كلها. راح يصير عندكم هذا الشكل. مو هسه هنا تطفر بلوكة وحدة، مو هنا. يا بس شنو هذا اللاق؟ راح يجي منا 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 لا منا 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 هيك منا هيك وراح يجي منا. وطبعا على سالفة الأسامي يعني الصدقية، يعني مثل أنا مو اسم قناة عباس، أقصد أسد تكتبون هذا عباس، يعني أنا أكتب عباس مو يا شباب هيك، مو يعني اسم قناة، يعني شلون هسه رامي جيمز لو مولي قيمي جيم هذا شو اسمه. اوف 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 شباب عندنا خطأ. فشو هاي راح افلشها وارجع لكم. رجعت لكم شباب على ما فلشته. مو احنا لازم يعني نسوي منه يعني على هذا على هذا الخط، مو ما بتجي منه، ما بتجي منه هاي اثنين، ما بتجي هنا لا، ما بتجي منه هيك، ما بتجي منه هيك، ما بتجي منه وهيك، منه لا يلا ما عليك. نوب منه نوب منه لا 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 هاي لا، هيك نمشي على هذا الخط. همين نترسها فوق فوق. ها لازم تخلوها هيك تترسوها وارجع لكم. اي شباب انا ما سويتها كلها. هسه انتو راح تحسبون 1 2 3 4 5 6. هاي اللي تعوفون منها 2 على هاي، تمشون منها لحد النهاية، يعني تسوون علامة زائد منه وهاي وهاي هم نفس الشي منها علامة زائد. النوب منه ما يحتاج يعني هنا. ونوب هاي مثل ومنها تحطون درج. اول شي هاي مو منا. هسه شنو تشيلون هاي الطبقة. ليش تشيلون الفوق هذا شو اسمه هذا شو اسمه يعني ما السور لا تشيلوه، فقط هذا اشيله وارجع لكم. شباب رجعت لكم على ما شلت هاي، يعني تصير ثلاث طبقات. منا راح تخلون منا هيكي ونوب منا ونوب هيكي ونوب هيكي ونوب هيكي ونوب دا ونوب منا ونوب منا ونوب هيكي وهيكي. راح يصير عندكم هاي الشكل. هاي ترفعوها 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 فوق. هسه راح نخلي الدرج عادة يعني لا يا بلوك الدرج عادة يعني هم نفسه. منه ونطلع على هاي. يعني يا شباب راح اقول لكم شيء، الاسبوع الجاي راح تصير سفرتنا مدرسية، وما بصور لكم فيديو هي بالسفرة مال المدرسة. فان شاء الله يعني الاسبوع الجاي، يعني لو الخميس لو الاحد لو الاثنين لو هيجي ما ادري، بس هو ايش وقت السفرة اسوي لكم. فلهنا وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسى ال like والاشتراك وال subscribe يا حبيبي، وإن شاء الله عجبك بيت الشجرة، ويلا مع السلامة، peace.